السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حاجة حلوة خفيفة بنعملها بسرعة كده. النهاردة لقيت ابني بيقول لي أنا مسافر الصبح إن شاء الله، فقلت أعمل حاجة حلوة ناكلها كده وإحنا قاعدين مع بعضنا. عندي شوية فاكهة في التلاجة، لقيتهم كام صباع موز وكام فراولاية. والأناناس ده يا جماعة أنا جايباه كيلو ونص ب5 جنيه. تخيلوا إن أنا نزلت السوق اتفاجئت، حتى كنت جايباه وأنا متخوفة منه، لكن لقيته جميل جدا. المهم أنا قطعت الفاكهة، شوية فراولة كانوا في الفريزر، على شوية موز وأناناس. وأحب أقول لكم إن الفراولة، شوفوا أنا متلجاها طالعة جميلة، ده متفرزة سليمة زي ما هي في الكيس. حطيتهم في القالب بتاعنا ونشوف هنعمل معاهم ايه. معايا هنا نص لتر لبن او كوبايتين بالمج بتاع البيت، ومعاهم ضفت ليهم كوباية ومعلقة وربع نشا اسفة، وضفت عليهم باكويين كريم كراميل، بودرة كريم. نبدأ نقلبهم مع بعض. معلش أنا كان المفروض إن أفضل أفرغ اللبن في الحلة اللي هتتحط على البوتاجاز. معلش احنا هنفرغه فيها ونحاول ونوديه على البوتاجاز ونقلبه. لو انت عايزة تضيفي سكر للتحلية براحتك زيادة عن كده، بس أنا شايفة إن السكر بتاع الكريم كراميل كفاية عليا. رفعناها على البوتاجاز زي ما انتم شايفين كده لغاية ما بدأ يغلي معانا، يدينا القوام اللي انتم شايفينه ده. نبدأ نصبه على الفاكهة في القالب بتاعنا. ولو انت مزودة الفاكهة هز القالب شوية علشان الكريم كراميل يتخلل الفاكهة كلها. وبعد ما يبرد كده نروح مدخلينه الفريزر لمدة 10 دقايق أو التلاجة لمدة ساعة لو انت مش مستعجلة. وبتطلع معانا القارب بالطريقة الجميلة اللي انت شفته ده. وبعد كده ممكن نضيف عليه صوص الكراميل اللي جاي مع الكريم كراميل، أو زي ما انت عايزة تضيفي مثلا ممكن تبشري مكسرات، تفرمي حبة مكسرات وتحطوهم عليها. أنا استكفيت بصوص الكريم كراميل، الصوص الكراميل اللي انا حطيته. طبعا عمل لي كمية جميلة، عمل لي قارب كبير وعمل لي طبق صغير ليا انا بقى كده. منظر جميل جدا. يا ريت يعجبكم، ما تنسوش الشير واللايك عشان تشجعوني. والسلام عليكم.